نختم حديثنا بقضية لها نوع من التعلق بدعاء الندبة، وهذه القضية تنقل عن عالم من العلماء يقال له الميرجهاني، عالم معروف. هذه القضية لعلها كانت قبل حوالي 80 عام على نحو الاختصار. يقول هذا العالم: ذهبت إلى سامراء وظللت فيها 10 أيام، وفي كل يوم من هذه الأيام كان هذا العالم يسهر عند حرم الإمامين العسكريين صلوات الله عليهما من الليل إلى الصباح. حقيقة روحيات عجيبة، الروحيات اللي كانت حتى مو فقط عند العلماء، حتى عند الكسبة والتجار قبل أذان الفجر كانوا يستيقظون. تاجر يستيقظ قبل أذان الفجر، يتوضأ، يأتي عند أبواب حرم سيد الشهداء الإمام الحسين والباب مغلق والدنيا مظلمة، ويصلي هنالك صلاة الليل. لاحظوا هذه الروحية، وقارنوها ببعضنا اللي ينام حتى بعد طلوع الشمس. وايد فرق بين الروحيتين. الشيخ حبيب الله القلبايقاني 40 عام سحرا في الحر في البرد يذهب إلى حرم الإمام الرضا صلوات الله عليه والأبواب مغلقة، ويصلي صلاة الليل خلف الباب المغلق 40 عام. هذا منهج. ولا عجب إذا رأينا تلك البركات من الشيخ حبيب الله القلبايقاني. تلك العبادة، ذلك التوجه كان مفتاح لكثير من البركات في حياته. يقول الميرجهاني 10 ليالي يحييها بالعبادة والتضرع عند حرم الإمامين العسكريين صلوات الله عليهما. في الليلة الأخيرة وهي ليلة جمعة يذهب إلى السرداب قريب الفجر، السادن للروضة يفتح له باب السرداب المقدس، يذهب هنالك ويشعل له الشموع. عندما يدخل السرداب يجد هنالك ضوء غير متعارف مثل ضوء الشمس. يقول: فرأيت هذه الشموع الزيتية كشموع تجعلونها تحت ضوء الشمس، هالشكل، لا تضيء وإنما ترى فقط. يقول: ذهبت رأيت هنالك شخص جالس في شبه حالة التشهد أو في حالة التشهد يصلي، ما سلمت عليه لأن السلام على المصلي مكروه. ذهبت وزرت الإمام الحجة صلوات الله عليه، ثم عدت إلى الخلف وصليت، وبعد الصلاة بدأت بدعاء الندبة وهذا الرجل خلفي وأنا مو ملتفت. وصلت في دعاء الندبة إلى هذا المقطع: وعرجت بروحه، يعني بروح النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، إلى سمائك، فخاطبني من خلفي
لم يؤثر عنا أهل البيت بروحه، يعني اقرأ وعرجت به إلى سمائك. المعراج كان معراجا جسمانيا لم يكن روحانيا فقط. يقول وأنا غافل فغيرت العبارة وعرجت به إلى سمائك، النسخ مختلفة، وأتممت الدعاء وسجدت. في السجود فكرت هذا الضوء منين؟ هذا الرجل اللي كان خلفي من هو؟ لماذا قال لم يؤثر عنا أهل البيت؟ من هو من أهل البيت؟ يقول فرفعت رأسي فلم أرى أحدا، ماكو واحد، وذلك الضوء راح. ركضت وصعدت السلالم وجئت إلى السادن وقلت له من هذا السيد الجليل الذي كان في السرداب؟ قال لم يكن هنالك أحد، أنت الوحيد الذي كنت في السرداب. نحن إن شاء الله ينبغي علينا أن نحاول أن نشوق ونعمم دعاء الندبة في البيوت والمجالس والمساجد والحسينيات، حتى إن شاء الله تشملنا بركات هذا الدعاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعجل لوليه الفرج ويجعلنا من أعوانه وأنصاره، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.